مساء الفل عليكم. النهارده بقى جاي اقول لكم هاك هينفع معاكم في المطبخ وهيفيدكم قوي. منشن الفيديو ده لكل امهات مصر لان انا هحللهم مشكله بيعانوا منها بقالها سنين. ناس كتير بتبقى عايزه تعمل سمك في البيت، بس ايه مشكله دايما؟ التنظيف. تنظيف السمك بيبهدل الدنيا، بالذات تقشيره. انا النهارده بقى هقول لكم على طريقه سحر تنظف بيها السمك في البيت ولا تبهدل اي حاجه. هتجيب حاجه زي كده، وممكن تجيبها طبعا غويطه، انا بس جبتها كده عشان خاطر تعرفوا تشوفوا في الكاميرا، لكن ممكن تجيبوها حاجه زي دي كده غويطه تبقى كمان اسهل لكم. هتجيب اي نوع سمك انت عايز تقشره، تمام؟ طبعا سمك كبير سمك صغير مش هيفرق. هتمسكه كده من الراس كده وتحطه جوه الميه. طبعا لو غويطه هتبقى اسهل زي ما قلت لكم. وهتمسك السمك اهو. لو سمكه كبيره تتقشر اسهل. بص، كل القشر بيقوم تحت، ولا قشره هتطلع بره ولا هتطير ولا اي حاجه. بص، ولا اي هوا. تعال نجرب في سمكه ثانيه. سمكه ايه؟ رقاده اهي، تمام؟ بص بص سامع؟ بص اهي باينه اهي بتتقشر. بصوا القشر نزل فين؟ شايفين؟ ولا اي نطواره ولا اي حاجه بتطلع معاك. بص اهو القشر كله تحت اهو. بص اهي، بص باينه اهي اتقشرت، وبص اهي الحته اللي ما اتقشرتش فرق اللون اهو، تمام؟ اهو الناحيه التانيه اهي. بصوا القشر اهي. خد بقى التقيله كمان، ممكن وهي زي ما هي كده، بصوا وهي جوه الميه برده كده تروح جاي مقشرها، وهتعمل كل حاجه في نفس الميه. ومش بس كده كمان، وهتفتح بطنها وتنضفها وهي جوه الميه، كل حاجه جوه اهي. اهي يا جماعه كده يا دوبك بقى كده. بص اهي طلعت معاك متقشره وزي الفل، ولا اي حاجه اتنطورت. هتاخدها بقى على الحوض وتغسلها بقى تحت الحنفيه كويس، تمام؟ وبس كده بقى. اي سمك بقى، بوري بولتي اي حاجه. يا ريت اي حد هنا بقى يمنشن مامته ولا يمنشن مراته في الفيديو ده عشان كله يشوف الطريقه دي، عشان دي سحر.